السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زارني اليوم زميل حبيب قديم أبو تركي علي الدخيل. هلا وسهلا يا علاوي. علي هلا والله، هلا والله بحبيبي، قاعد هلا ابو تصورنا. محمد. وشلونك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ تمام الله يعافيك. كل يلا زين. كم لي ما شفتك يا علي؟ 30 سنة. يا شفت لهوي. العمر؟ اقطع المعرفة.